بالحلقة الجاية. أنت واحد وقح، كيف تتجرأ تحاكيني هيك حكي؟ كيف تتجرأ تحكي على زوجي؟ لك أنت ما بتفهم، أنت ولك ما بتفهم، ولك هي غلطة ممكن تروحنا كلنا. ولك بلا أستاذ سامي بلا بطيخ، اطلع لفوق. طلعي. اسمع، إذا ما بترجع الوراق بدفنك هون دفن. وصمة عار، يوميا 5 المساء على الجديد.